اتمنى يكون مستر تريزيجيه حنكوشه مرتاح بعد ما ضيع ضربه الجزاء وضيع علينا فوز سهل والخناقه اللي حصلت. اتمنى مستر حسين حنكوشه ومستر حسين فزلوكه يرتاح بعد ما اتقنا في الكره الاخيره وما عرفش يبصيها. شفنا امبارح في ماتش ريال مدريد والهلال نفس الكره بتاعت حسين شحات اتعمل بيها الاسيست ازاي ودخل الجول. ماشي، نتمنى يكون مستر ريبيرو فنكوشه تمام مرتاح بالتشكيل الرهيب اللي بينزله الكابتن محمد هاني الرهيب الفشيخ العظيم. تمام، اللي مش فاهم ايه الاقتناع اللي بيه ده سواء من المدرب ده او اللي قبله. مستر قفشه شللو اللي بيمشي يقع اساسا. تمام، وبقيه اللاعبين يعني انا عايز افهم هل احنا لو مرزقين بمدربين تفكير، يعني احنا هنقول ان الراجل ما لحقش بقى فتره اعداد بقى ونقعد نطلع في مبررات عجيبه. ماشي، طب والمدرب اللي قبله؟ طب واللي قبله؟ طب نعم، في ايه؟ المشكله فينا احنا؟ لاعبين موجودين. انا عايز افهم ديانج ما بيلعبش ليه؟ تمام، محمد هاني بيلعب ليه؟ قفشه بينزل ليه؟ انا واحد في الشوط الاول تريزيجيه من بدايه الشوط الاول، هو في الشوط الاول من هو في الشوط الاول وحش. هو انا لو غيرت في الشوط الاول هيقولوا عليا اللي غير في الشوط الاول بدري، اللي غير بدري اهو. هو انا لو غيرت مع بدايه الشوط الثاني ما بين الشوطين هيقولوا اللي غير بدري اهو. ما تريزيجيه باين ان هو وحش، ما طلعتوش ليه؟ قلنا عليه الماتش اللي فات كان كويس، الماتش ده وحش يطلع. وسام كان وحش يطلع. يعني يحيى عطية الله ما بيلعبش اصلا اساسي ليه؟ ما الراجل كان كويس. يعني احنا عايزين يعني علامات استفهام كتير. ماشي، احنا اتمنى ان اللعيبه بتاعتنا تستمر في اعلانات اسلام سعد كويس، تستمر في اعلانات الاكل وبازوكا ومش بازوكا، ويضربوا طبق المحشي بالليل. ماشي، عشان خاطر نشوف البدني اللي احنا بنشوفه ده، اللي هما بيلعبوا ربع ساعه والبدني ينزل، يلعبوا نص ساعه البدني ينزل. ننزل في الشوط الثاني مش قادرين نجري، مش قادرين نشيل رجلنا من على الارض اصلا. ادينا شايفين اللعيبه بتاعت بالميراس بيعملوا ايه، بياكلوا النجيله. بياكلوا النجيله حرفيا. احنا اللعيبه مش قادره تشيل نفسها، مش قادره تشيل رجلها من على الارض. كل ده ليه؟ عشان خاطر البدني زي الزفت. مفيش تنظيم، مفيش لاعب ماشي بنظام. ويقعد يقول لك يطلعوا يتفشخروا في البرامج. اصلا انا مش عارف بطلع من التمرين بروح الجيم، حتى وقت الاجازه بروح الجيم. الجيم بتوع نص ساعه الجيم. فين المعدين البدنيين؟ هنفضل لحد امتى بنيجي الفرق التانية راكبانا نفسيا؟ بنبقى احنا اللي متفوقين، نيجي نقع بدنيا، يركبونا بدنيا ونفسيا ويحطوا علينا ونتخزوق في الاخر. ما احنا عايزين نفهم. هنبطل فزلكه وحنكشه امتى؟ يعني انا ما شفتش حنكشه اكتر من اللي حصلت. ايه اللي بيحصل ده؟ مش عارفين نعمل بسط. اشرف بن شرقي ما بيلعبش ليه؟ الراجل في اخر كام دقيقه لما بدا يدخل في اجواء الماتش بدا يعمل لنا خطوره على المرمى. ليه ما بينزلش؟ يعني انا حرفيا مش فاهم. احنا غيرنا مدرب ليه وجبنا لعيبه جداد ليه؟ احنا فين وجايين منين ورايحين فين ونازلين فين؟ ضيعنا فوز سهل قدام انتر ميامي، وجينا قدام بالميراس كنا بنلعب واحنا كويسين الشوط الاول كالعاده، يعني كالعاده. وجينا بعد كده كنا ضاربين مش عارف كانوا ضاربين سيجارتين ولا ضاربين ايه، فنزلوا في الارض. غالبا كان في عفاريت في النجيله غالبا، او كان في يعني كان في حشرات في النجيله فكانت بتخوفهم. كل ما لاعب يجي يشوف ايه ده يروح واقع. يعني بجد الموضوع مستفز وبقى ممل وبقى خلاص. لو هنفضل بالمستوى المقرف ده قدام اللاعبين حتى لما بنبقى حلوين بنخسر وبدنيا ما خلاص ما نطلعش بقى بطولات بره يا جدعان، وما نكسفش نفسنا وما نحطش نفسنا في مواقف بايخه ونوجع قلبنا. ما خلينا بقى على قد الفرق التعبانه اللي عندنا في مصر، زمالك بقى والفرق التانيه دي نحط عليها وخلص الموضوع على كده، ونقعد بقى احنا ابطال القاره، احنا مش عارف ايه، وخلينا في الفرق اللي على قدنا دي. طالما احنا اساسا مش قادرين، يعني مش قادرين ناخد نفسنا في الملعب. مدرب طول ما هو مش شاطر بس غير إن هو واقف عامل كده. هو عامل كده بس ما بيعملش، ما عملش حاجه تاني. طب ما انت شفت ان الماتش اللي فات انت جيت بدنيا وقعت في الشوط التاني. طب ليه في بدايه الشوط التاني ما نزلتش لعيب؟ ليه ما عملتش تغييرات؟ قفشه ليه بيلعب؟ انا لحد دلوقتي عايز افهمها. محمد هاني ليه بيلعب؟ محمد هاني لا بيلعب باص صح ولا بيعمل عرضيه صح ولا بيخش يعمل تدخلات صح، ولا انا نفسي افهم بيلعب ليه. يا جدعان هتشلونا بقى وهتنقطونا.